وسلم وأعوذ بك وأعوذ بك وأعوذ بك وأعوذ بك من شر من شر ما استعاذك ما استعاذك منه منه نبيك نبيك محمد محمد صلى الله عليه وسلم عليه وسلم اللهم إني إني أسألك أسألك الجنة الجنة ونعيمها ونعيمها ما يقربني إليها من قول أو فعل أو عمل أو عمل وأعوذ بك وأعوذ بك من النار وما يقربني إليها إليها من قول أو فعل أو عمل ربي هب لي من الصالحين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا رب اغفر لي والوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا بسم الله ولا إله إلا الله